What's good شباب، ومرحبا بكم كالعادة والعواد، معكم ال Top G نتاع الرياكسيونات جمله، التحاليل جمله، فريكو مشاكل يا boy. دومينغو هبط track البارح اسمه النوم. apparemment يحب يرقد شويه، ما نعرفش، ممكن ال track زاد يرقد شويه، الحقيقة نتاع ربي ما نعرفش شباب. ال track ما نعرفوش، ما سمعتوش. track عنده نهار من اللي هبط، عامل 1700 vues على اليوتيوب. دومينغو تتخبى وراه خويا المارفل برود، اي نعم المارفل برود. donc من غير ما نضيع وقت نمشيو نرياكتيو على دومينغو ونشوفوا الخدمة نتاع دومينغو وال créativité نتاع دومينغو، نشوفوا الخدمة نتاع ال prod نتاعو اللي وراه. sinon ما تنساوش كان ال track باش يعجبكم، ال lien تلقاوه في ال description اللوتا نتاع دومينغو، ولا ادخل اكتب دومينغو و track اكتب النوم، تلقى خويا ال track direct. ادخل لل chaîne يوتيوب نتاعو، اعمل له abonner، فعل له زر الجرس. من غير ما نضيع وقت نتعديو direct لل réaction، let's go. تحسها بتاع واحد مريض بالاعصاب. هذا دومينغو فما قطوس، شنو هذاك السيف bro؟ لا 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 لا. عفيف يا حاج. بدع عمي محب خرج في لحم، كبش في بحث تراك مصلحتي، قلوبكم مسحبين عارف فاش نحكي. تعارك انت والطفله bro، متعارك انت والمدام، خاطر لهني تحس المدام قاعدة وحدها وانت قاعدة وحدك، حتى لهني زاد كيف كيف لا فما، حتى لهني اللقطة لهني رد بالك تخليها وحدها كي بالتليفون عادي، راهي تمشي تبعث message لشكون، تقعد تحكي مع شكون عادي برشا. شدني الجاي، الكلمة ذات تسمعها كان عند التونسي، شدني الجاي. عفيف يا حاج، عفيف يا حاج. بدع عمي محب خرج في لحم، باهية ذي بدعة أمي محب، باهية. كبش في بحث تراك مصلحتي، قلوبكم مسحبين عارف فاش نحكي، جبت روحي وحدي غادي لقيت راحتي. وقت باش نشوفك مع الطفلة كيتار النوم، نوم جيتني في بالي تخيلتك معايا. bon هو الواحد tempo شو اسمه BPM تاع ال track طايح شوية، اما باهي فما vibe مزيان. غادي لقيت راحتي وحدي كيتار النوم، نوم جيتني في بالي تخيلتك معايا. عليه جيت في بالك وتخيلتك وتخيلتها معاك وهي غادي في وسط سامحوني شدني الجاي ياك معاك bro في وسط الدار. راح فيك مخي حايم خالي ترهوت انت تعرف ملهوم، موت عارف لي ماشي ما نخلي فوساي. تعدي وتشحروا على بعضهم يا سيريم okay سلموا على بعضهم بالحاج. فلسطين هز الراية، نحب نعبي مكتوبي، عشت وجيعة هذا مكتوبي، وقت فلوس down back to me baby down back to me. معناها حسب ما انا نتفرج توا في الكليب نفهم انه ال prod هي اللي متكلفة بالدار، ال prod هي اللي متكلفة باللي يصور وال lumière والمونتاج، ال prod هي اللي متكلفت له باستوديو والفازات هذوما الكل. باهي برجولية ال prod قاعدة تخدم في خدمة، قاعدة تخدم في خدمة مزيان، خاطر مش بالساهل راهو artiste وحده ولا artiste individuel ولا rappeur individuel باش يجيب دار كيما هكا في la Tunisie، خاطر دار باينة دار بالبيزين، باينة دار بالبيزين. ما نخلي فوسايا فلسطين هز الراية، باينة دار بالبيزين وفما جردة ودنيا وفما تفرج، معناها دار فهمت؟ ماشي بتاع الو اسمع والله مستحق دار باش نصور فيها كليب، هذيك في حومة شعبية يعيط لك خويا دار واحد يا جور احمر، حتى الليقة حتى البشة ما فماش، معناها هذاك اللي تلقاه، اما دار كيما هكايا هذه دار خويا تكراه. نحب نعبي مكتوبي، عشت وجيعة هذا مكتوبي، وقت فلوس down back to me baby down back to me. okay عاود خاطر مشي في بالي راني باش نسمع، سامحوني كنت باش نسمع ال track الكل ونتفرج في الكليب الكل، اما حسيت روحي ضيعت الوقت شوي، برا نعاودو برا خاطر بعد كي ضربت ال vibe انطقت خلتني نتكلم اتألم، نتكلم واتألم. Track اسمه النوم، هو صحيح تحسه معناها BPM طايح. قلت لك دار بالبيزين، شوف الدار معلم، شوف الدار. هذه باينة مش بتاع واحد هز التليفون، هذه باينة بتاع دار خويا مكريه. باز فما شكون خويا كريها الدار هذه. عفيف يا حاج. ديما رانا نحكيو على نحن البرودات، مش اي prod راه bon ال prod هذي تنجم تكون زاد فيها عيوب ونحن ما نعرفوهمش ولا الارتيستوات ما حكيوش عليهم، اما pour le moment ال prod هذي ما ريتش حتى عيب فيها، قاعدة تحكي. بدعة امي محمي خرج في لحم، بدعة امي محمي نخرج في لحمي. اما bro برجولية دار كيما كي وشيد gobelet bro كيف السيجار في وسط الدار. انا كان جيت مولا الدار bro نبانيك من الكراوات نتاع الديار، ما تكري حتى دار في لاتين، بحط لك اسمك في هذيك الشؤون الاجتماعية. الانسان هذا يردوا بالكم تكريوا له دار يتكيف في وسط الدار، وسط الدار gobelet bro. كبش في بحر وهذا شنو ترى فلوس وكاكاوية. تراك مصلحتي كبش في بحري تراك انا مصلحتي، تراك مصلحتي. قلوبكم مصاحبي عارف فاش نحكي، جبد روحي وحدي غادي لقيت راحتي. تلقى راحتك كان كي تجبد روحك وحدك. وحدي كي النوم، باهي ال vibe. جيتني في بالي تخيلتك معايا، سرح فيك مخي حايا، مخالط رهوت انتش تعرف ملهوم، موت عارف لي ماشية ما نخلي في وصايا، عارف اللي ماشية اما نخلي فيه وصايا. الوصايا نتاعو باز يحكي عن musique. فلسطين هز الراية، فلسطين هز الراية، حاب نعبي مكتوبي باز عشت وجيعة هذا مكتوبي. هذاك هو اخزر بالله. خليني نفسر موضوع. لازمك ديما تخمم في مكتوبك باش تعبيه، لازمك تخمم في خاطر اذا كان ما تخممش باش تعبي مكتوبك ما يتعبيش، تخمم فيه باش يتعبى تو يتعب. وقت فلوس down back to me، baby down back to me. بترجعي ليش؟ قال لها توا وقت فلوس ردي بالك ترجعي. حروف اسمك في القمرة مكتوبين، baby down back to me، حروف اسمك في القمرة مكتوبين. كيف يريدها bro؟ عندك كي jumelles وتكبتي بالكدا في القمرة معناها شفت اسمها bro؟ نحب نرجع لك اما مكتوب في يد، نحب نرجع لك اما مكتوب في يد. هاو مع بعضهم finally مع بعضهم ويتكيف السيجارة في البلايص كلها. علي حاسيسي مكبوتين، تصورك عند التوف مكبوتين. bro هذايا الواحد راهو كي يضربوها يسكانيوها وتعطيهم السوم، مش بك خليتها bro راني باش ترجعها الكاسكيت. تصورك عند التوف مكبوكين. normalement راهو عندك لاني شوية شرب وكذا. قالها تصورك مع تصور نتاعك عندي توف مكتوبي. حاسيسي مكبوتين تصورك. تحسوا ال contrat هذايا نتاع كاريانات. عند التوف مكبوكين. اما خدمة كاسحه الحقيقة نتاع ربي، خدمة كاسحه معنا. عارف لي انا باش ننساك اما الوجيعة طالت، ندور في سماك بين نجومك غارق، عارف لي معاك كنت غلط، انا اللي معاك كنت غلط، انت اللي كنت العبد صحيح اما الوقت كان خايب. حتى في وسط البانو يتكيف في السيجار وعقدني. هذا CEO of تدخين، هذا اكثر انسان يتدخن. فجأة كان مش شيطان خاين، شيطان اللي معاك كان خايب، هذاك علاش كنت خايف، قلبي سافر ثنية بلاش. سايب الواحد، سايب البان والدنيا والجملة وكذا وهبط. علاش كنت خايف، قلبي سافر ثنية بلاش رجوع، مخي مقويني ما نعطيش التوع، كنت معاك شابع feeling ما نحسش بالجوع، قولي اللي بعدي ما فيكش مطموع، زايد نتحسر ما تفيدش دموع، زايد باش نحكي سكرت الموضوع، انا زايد نتحسر هذاك المكتوب، زنقة ما تعدي ما فماش هروب، خلي كل ايام يبينولك فيكو في التصوير زينولك، مشيت معاهم فرصة طريقة تو يسايبوك. انا راهي توا لحظة الصمت اللي كنت نعيش فيها توا على خاطر تفكرت التراكات الاخرين اللي انا نعرفهم ومرياكتي عليهم. normalement فما حاجات مشاو لازمك تكبش فيهم، يعني اذا كان حاجة مشيت كبش فيها. مثلا انت عملت style اليوم و style هذاك مثلا عملت بيه 30,000 ولا 40,000، يخدم نفس style خاطر باش تعاود تعمل كيف ولا اكثر. اما كي باش تولي تبدل وكل مرة كيفاش juste على خاطر. نعرفش انا كيفاش ركبت لك انت باش تعمل اليوم feeling، ركبت لك غدوه باش تعمل حوم، ركبت لك بعد غدوه باش تعمل politique، ركبت لك بعد غدوتين الجمعة الجاية انك باش تعمل هكايا فازة، ما نعرفش انا موضوع اخر. هكاك تولي تشتت ال public، على خاطر ال public راهو متنوع، فما اللي يحب الراب، فما اللي يحب ال feeling، فما اللي يحب ال politique، ما همش يسمعوا كل شيء مع بعضهم. فما حاجة اكيد ال public يتقابل فيها، اما لازمك ديما تركز في حاجة واحدة باش تعمل fan base، من بعد تبدا نوع لهم، عامل لهم خويا منوعات، منوعات دومينغو. جيتني في بالي تخيلتك معايا، سارح فيك مخي حايم خالت رموت. فما qualité مزيانه، فما qualité متاع خدمة مزيانه. موت عارف لي مشى ما نخلي فوسايا، فلسطين هز الراية، في فلسطين هز الراية. OK باش ترمي روحها الطفلة، باش يعاود يرجع كيما كان الكليب. ترى مش موجودة الجملة، juste هو juste يتخيلوا. كاو وهكا نكون وصلنا لاخر ال réaction تاعنا شباب. والله انا من رايي شوف شنيا ال style اللي عجب العباد، معناها حاجة خدمتها وهبطتها للعباد وعجبت العباد، واذا كان مشيت كمل معاها. بالنسبة للخدمة نتاع ال prod، الخدمة نتاع ال prod خويا 10 على 10. موضوع هذيا الدار وال qualité والتصوير وال lumière وفازات هذوكم الكل، بين ال prod هي اللي مقدمتهم. بالنسبة للموزيكا هذيك شنيا ال artiste هو اللي مقدم، معناها فهمتني، كل واحد عنده اكيد مجهود. بالنسبة لل track انا من رايي، انا مش رايي معناها، انا خويا ال track نعطيه 7 على 10. بالنسبة للكليب نعطيه 8 على 10. ان شاء الله ال track الجاي اللي هبطوا يكون كي حاجة فيها vibe اكسح، ولا حاجة كي ما نعرفش hype اكثر، حاجة تفرح فهمتني. BPM طايح، tempo طايح، الحاجات هذوما الكل ديما رم صعيب باش يضربوا. اللهم فما vibe كاسحه على الاخر. sinon بالتوفيق خويا الدومينغو، ونستناو خويا في خدمة اخرى. ما تنساوش حطوا الراي نتاعكم في commentaire، اكيد كان مشيتوا سمعتوا الاغنية نتاعو حطوا له commentaire من عند فرانكو. وتوا وقيت بومبا كلات، peace يا man.